الحمد لله الذي أراد فقدر وملك فطهر وخلق فأمر وعبد فأثاب وشكر وعصي فعذب وغفر جعل مصير الذين كفروا إلى سطر والذين اتقوا ربهم في جنات ونهر سبحانه تفرد بالعظمة والجبروت وتوحد بالملك والملكوت لا يحول ولا يزول ولا يفوت سبحانه عظيم السلطان شديد البرهان قوي الأركان ما شاء الله كان سبحانه لا يعلم القلب